لعشرة دقيقة بعد العاشرة صباحا، هنا إذاعة الجزائر من جيجل. نجدد لكم التحية مستمعينا الأكارم، برامجنا متواصلة. بعد قليل لكم موعد مع برنامج نبض المجتمع، إعداد وتقديم الزميلة خالدة علوطي. متابعة طيبة للجميع. نبض المجتمع. إطلالة أسبوعية على واقع الجمعيات وهيئات المجتمع المدني. نبض المجتمع، نفتح نقاشات الواقع والتحديات مع ممثلي المجتمع المدني. نبض المجتمع منكم وإليكم، كل أحد مع خالد علوطي. مستمعينا في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير. أهلا بالجميع ضمن هذا العدد الجديد من برنامج نبض المجتمع. نبض المجتمع اليوم يخرج عن إطار الجمعيات الرسمية وينزل إلى الشارع ليقترب أكثر من الشباب ومبادراتهم العفوية. هي مبادرة تبعها الكثير على شبكة التواصل الاجتماعي الفيسبوك، وكانت مبادرة شبانية بنسبة 100% تحت شعار جيجل بالألوان. مبادرة على بساطتها كانت تحمل معان كبيرة وجميلة، هي حس المواطنة لدى الشباب الجيجلي، لأن حب الشارع أو الحي يعني حب المدينة ويعني حب الوطن. وبالمقابل صدى واسع لاقته المبادرة في أوساط الشباب والمدونين. فصل الشتاء بولاية جيجل تحول إلى فصل بألوان الربيع مع مبادرة التنظيف والطلاء التي شهدتها عديد أحياء الولاية. ألوان امتزجت مع حب فن الجرافيتي فأنتجت أحياء جميلة. اخترنا اليوم إذن أصحاب هذه المبادرة في برنامج نبض المجتمع، هم شباب مبادرين ومشاركين وأصحاب فكرة. بداية أرحب بالسيد براوي عبد الحكيم. صباح الخير مستمعي إذاعة جيجل الجهوية. صباح الخير أخت خالدة، أهلا وسهلا. يشاركنا أيضا حميدة، هكذا حميدة. السلام عليكم، يعطيكم الصحة pour l'invitation، ça fait plaisir. الله يسلمك. يشاركنا أيضا الشاب مهدي، مرحبا بك، أهلا وسهلا. وصباح الخير على كل المستمعين ويعطيكم الصحة الضيافة. الله يسلمك، مرحبا بكم. ويشاركنا أيضا السيد لونيس إسماعيل، مرحبا بكم. صباح الخير الأخت، ونشكرك على الاستضافة هذه ونرحبوا بكل المستمعين إلى إذاعة جيجل. شكرا جزيلا على تلبية الدعوة. أيضا نسعد بالتواصل مع مستمعينا الكرام على الرقمين 034 49 69 65 034 49 69 95. لحظة فقط وأعود إلى ضيوفي. إذن أبدأ على يساري مش على يميني مع عبد الحكيم. عبد الحكيم، على ما أعتقد إن لم أكن مخطئا أن المبادرة كانت مبادرة عفوية، يعني جات من هكذا فكرة بسيطة وطورتوها أنتم كشباب. احكي لنا شوية على انطلاق هذه المبادرة. بطبيعة الحال المبادرة كانت عن طريق يعني نحييهم بالمناسبه، عمر كويسم ولونيس عبد الحميد، كانوا في جماعة هكذا، لان المبادرة انطلقت، احنا نتكلموا في الجزائر، في دولة الجزائر، انطلقت من سوق هراس. فيما بعد شملت بعض الولايات. قال لك فلما لا، يعني ما ننطلقوش الى مثل هالمبادره، وحنا كذلك نلونوا ولاية تاعنا وتصبح ولاية من احسن الولايات، لان جيجل باسمها تكفي، ولاية جيجل سياحيه، ولماذا لا نعطيها لون الالوان؟ يعني بالطبيعة تاعها راهي جميله، فما بالك اذا كان بارك الله فيك، بطبيعتها هي جميله، لماذا لا نعطيوها الالوان؟ يعني حتى البشر يشارك، تولي اكثر من جميله. وبالتالي تركنا، قال لك اقترحناها في صفحة فيسبوكيه، صفحة احباب جيجل. بطبيعة الحال من بعد لقات استحسان الجميع، قال لك باللي نمشيو في النقطة هذه. الفكرة هذه. اتصلنا بالمايسترو ديكو الذي يعني اعطانا الخبرة تاعو، لان احنا دوك احنا نعرفوا الاخر، ولكن عنده يعني تكوين هو عنده تكوين في الفنون الجميله. استغلناه، اعطانا، استغلنا الفرصة هذه، اعطانا نموذج يعني كيفيه، لان الالوان احنا هو اللي يعرف تجانس الالوان فيما بينها. تركنا اليها، اعطانا نموذج هكذا رسمه مبدئيا، ومن بعد مشينا في الخطة اللي وكانت، لان التلوين جا فيما بعد، لان كان تنظيف، لابد من تنظيف الدرج، لان الدرج كان فيه يعني قليل من التريبه. خصصنا يوم الجمعه، لان يوم الجمعة يوم راحة الجميع. حتى المشاركين يعني من المتمدرسين ولا يجيو يشاركونا. بطبيعة الحال ما ظنيناش باللي توصل الى هذاك تلقى هذا الصدى الواسع. هذاك الصدى الواسع. كان موعدنا ابتداء من الساعة 14، يعني بعد صلاة الظهر، وحقيقة جاو بعد صلاة الظهر، بداو في العمل تاعهم، مجموعة طاقة شبانيه يعني لا باس بها. يعني ما تصوريش كي تشوف تما اجواء لا باس بها، ليس يعني اجواء متحمسة للعمل، وكذلك الضحك فيما بينهم، حتى يعني استمر اجواء مرحة وفي نفس الوقت. بطبيعة الحال استمرت يومين، يعني يوم الجمعة ويوم السبت في التنظيف. يوم السبت مساء جاب لنا ديكو يعني طريقه العمل، هاو كيفاش التلوين، هاو كيفاش يكون كذا، واش يلزم من وسائل. جاو واش يلزم من الوسائل، جات واسمو، جاو يا ربي سلطات البلديه، نعقب في هذه، جاو سلطات البلديه، قال لك بلي نعطيوكم la laque. La laque، ديكو كان ما يستعملش la laque، قال لك نستعملوا la laque يعني حفاظ، لان الشتاء في جيجل الماء، باش نحافظوا على اطول مده يعني بالنسبة للالوان هذه. قال لك la laque. بطبيعة سكان الحي اجتمعوا مع بعض، سكان الحي اجتمعوا وبدينا كل واحد يعطي قد ما يقدر. كذلك يعني هذه المبادرة جات من سكان الحي الذين ساهموا وشاركوا في هذه المبادره. مشينا شرينا la laque وبدات عملية التنظيف الى غاية انه الوجه الحسن يروحوا الان في الدرج المؤدي الى نعم. سي حميده، اكيد انه كما قال عبد الحكيم انه اجواء مرحة وكذا، خاصة انه تابعناكم على الفيسبوك وتابعناكم على قنوات ايضا. كنتوا يعني ربما الاغلبية فيكم بالك راه شباب عاطل عن العمل، وبالرغم من كذا كل واحد بامكانياته البسيطة لميتوا بين بعضكم ربما ثمن هذاك الطلاء وكذا ومشيتوا في المبادره. احكي لنا شوية على المشاركة تاعك انت ثاني. هذه هي، bon، هي على مستوى جيجل كيما نقولوا بداوها احبابنا تاع village عنبة، يعطيهم الصحه، هما اللي بداو المبادرة هذه، l'action هذه. ومن بعد حنا في عيسى حريش حبينا نسما نتبعوهم، نديرو كيفهم. حنا هو صاحب الفكرة على كل حال هو خليل خربوش صاحبي السما اللي تربينا كيف كيف. Pour le moment ما قدرش يجي معنا بالمناسبه، هو في العاصمه، عنده des expéditions تما. نحيوه بالمناسبه. اه bien sûr. هو حنا كنا متمنيين de toute façon على كل حال لو كانت هنايا خير l'expédition هذه في المتحف تاع كوطاما، mais معليش، بالك مازال الحال شويه. Bon، هو عيط لي، حنا رحنا نديرو هذه الفكرة كما قال لك تاع الاسد هذه اللي في les escaliers في حي عيسى حريش. هي على كل حال داخله في l'art contemporain، سما الفن المعاصر، en relation مع le street art، l'art urbain، سما فن تاع الشارع كما نقولها، الفن تهزو تحطو ت réaliser ه في la rue، سما في des lieux publics وين الناس يقدروا يشوفوه et tout. C'est une façon, سما كيما نقولها positive de s'exprimer, c'est une forme artistique و ça donne l'espoir، l'inspiration. كيما قلتي، سما اللي شاركوا معنا هما juste الناس من الحومه، سما كانوا يلموا في الصوارد، هما اللي وجدوا لنا الدروج nettoy اوه، هما اللي لموا الصوارد، شراو la peinture. كاين مسكين واحد طفل صغير ما هو حرقوا l'essence، ربي يجيب له شفاعة. على كل حال la plupart واحد ما يخدم، اللي يجي يحط الصوارد في القطيه هذيك، وبالعقل بالعقل الحمد لله درناها. مشات bien والحمد لله، الناس كامل عجبتهم. ما كناش نستناو في هذا التقبل من عند الجواجله، و ça prouve باللي الجيجلي مازال عنده l'esprit artiste. سما bien الحمد لله، من نروحو que ce soit في الفيسبوك ولا في ال monde réel كاين غير les commentaires اللي باهيين، الحمد لله. الحمد لله، خاصة انه المبادرة تاعكم يعني على الفيسبوك تقريبا عشرات من التعليقات، ان لم نقل المئات من التعليقات. الميكروفون. تجاوزت حتى الالاف في صفحات مثل الخبر، وفيما بعد كي الصورة النهائيه، كي يعطينا كي لكم الصورة النهائية على شبكة الانترنت، تجاوز حتى الالاف في جريدة الخبر، وكذلك كاين صفحة شوف شوف على جزائريه. بمعنى ان الشباب تاعنا وفر له برك، عطي له، يعني لازم يكون ناس تعطيهم المسار هكذا باللي كاين هاي الطريق ولا غيجيو، وخاصة جواجلة، يعني جواجلة إلا تعطيهم أنت ولا غيجيو يخدموا، وكل واحد فينا يحب يكون تكون الولاية تاعو الأولى، لأن الولاية الأولى طبيعيا ربي سبحانه وتعالى جمال بما لا يكفي، أنت في البحر وتشوف الجبل، ولكن يلزم مشاركة الناس. مهدي، في النقطة هذه تحديدا، يعني كنتوا تستناو هذا التجاوب من طرف المواطنين وأيضا الإصرار تاع الشباب، يعني كنا تابعنا أنه بعض يعني الدروج بالك تاع حريش ولا عيسى حريش. عيسى حريش كانت بالك على 4 تاع الصباح، يعني الأشغال ما زالت متواصلة، يعني على 4 كملتوا. خوتنا la crête حميده، تسمى من la crête، حنا تاع الجبل في جنبه، وحنا كي démarrينا الخدمة démarrينا بحال الضحكة بالنشاوي هكذا نخدمو، d'accord، حنا جينا من بعضنا، ايا داك الساعة خدمنا الخدمة هذه و nettoyينا ال quartier bien، و nettoyage كان فيه تعب شويه، تعبنا ما نكذبوش. كي لحقت la peinture وهذيك غاية عدات bien، وعديناها بين بعضنا الضحك نشاوي وخلاف خدمنا خدمة مليحة وعجبت الناس كامل والحمد لله. حنا ما كناش نستناو في ما يقولوا في التجاوب هذا. التجاوب هذا من عند الناس. اللي مازال جات النهار والحمد لله خدمنا خدمة مليحه. وانه الشباب ثاني يقدروا يتحملوا المسؤولية ويديروا حاجة مليحه. الشباب كامل عنده énergie positive، juste تعطي له l'entourage، تعطي له سما les moyens، la chance برك. اي واحد فينا تبان لي عنده artiste لداخل فيه، عطي له برك السما، عطي له المجال برك. نشاركوا معنا ايضا ان صح التعبير المايسترو تاع هذه المبادره، ويقولوا انه اللي قرا فنون جميلة يكون ساكت، يكون posé. هذا واش رانا نلاحظوا على السيد لونيس اسماعيل. مرحبا بك، وعليكم السلام ورحمة الله. الاخت، نشكروا احباب جيجل على هذه المبادره. ما نكذبش عليك، انا sur فيسبوك شفت l'idée هذه proposaوها وعجبتني، و en même temps كي شفت الحي تاعي بلا مزيتي كيما يقولوا لازمني نشارك. قلت لهم يعني انا عندي تكوين في هذا المجال، نقدر نقدم لكم مساعده. y a pas problème، شغل يعرفوني الاخر في الحومه، l'artiste تاع الحومه كيما نقولوا، تسمى ما نقدرش نرد ولاد حومتي، وكيما نقولوا بالسيف علينا نخدموا ولايتنا ما نحتاجوش يردوا لنا بالمثل par exemple ولا نخلصوا على الخدمة هذه ولا بلا مزيتنا كيما نقولوا. تما عجبتني المبادرة هذه وكنت نعطي واش كاين comme idée. l'essentiel نرجعوا الحي تاعنا، وكيما نقولوا شفت هذه l'idée بلي مشات le point اللي بديناها حنا في عيسى الحريش ثاني خدموا الاخر، فهمنا باللي تجاوبوا الناس مع هاد l'idée الفكرة ورحبوا بها. هذه هي، وخدمنا درنا تجمعنا مع ناس الحي، كل واحد باش اللي يقدر عليه باش. نحكيو ربما شوية في الجانب تاع التكوين تاعك، يعني هذا كما قال حميده هو يدخل في اطار الفن المعاصر. يعني احنا كنا نعرفوا الجرافيتي انه هو الرسم على الجدران ولا على الحيطان، هذا عنده علاقة كبيرة مع الشيء اللي راكم درتوه يعني. bien sûr، ال graffiti هو شغل c'est des dessins هكذا، تعبر الانسان يعبر واش كاين للداخل، يديرها في par exemple في des tableaux muraux هكذا. حنا شغل هاد الخطرة درناها في des escaliers، تكون شوية صعيبه، فيها des techniques وفيها مقاسات. مقاسات، surtout مقاسات وتدي الوقت كيما نقولوا، فهمت؟ ماشي كيما تخدم على الجدران. وكيما نقولوا كان des artistes هنا في جيجل وقادرين على هاد الاخر، كي جاتهم الفرصة عبروا على الشيء هذا وحطوها وجسدوها في امر الواقع وكانت ناجحة 100% كما نقولوا. بما انه عندك يعني تكوين في الفنون الجميله، اكيد البداية تاع الرسوم وكذا كنت انت اللي مشرف عليها. احكينا شوية على الخدمه، كيفاش يجيو يتناقشوا معك les jeunes، يقولوا لك مثلا ها الفكرة اللي حابين حنا. كي تكون مبادرة هكذا في الاحياء. Bien sûr نتلايموا هكذا وكل واحد يعطي، ماشي question انا شغل كل واحد نحترموا الراي تاع اي واحد، ما malgré ماشي فنان يقدر يعطينا une idée ونستفادوا منها. وشيء جميل لما نلقاو يعني مبادرات كما هذه، ان صح التعبير بين قوسين، يعني الفيروس تاع هذا الظاهرة ينتقل من ولاية الى اخرى. شفنا سوق هراس، شفنا سكيكدا ايضا البارحة ايضا كانت عندها مبادرات في هذا المجال، جيجل، وان شاء الله كاين ولايات. ماذا بينا نشوفوا l'Algérie بالوان زاهيه ان شاء الله. الناس ولات صغير على الاحياء تاعها، تما كيشوفوا مبادرات surtout فيسبوك، دوكا c'est international، دوكا تشوف une idée تعجبك تقدر تروح ت réaliser ها، والدنيا هذه هي، الناس ولات صغيرة على الاحياء تاعها. نعم، هل لقيتوا ربما مشاكل في الجانب المادي ولا؟ والله au début c'est vrai، شغل حنا كل واحد، الناس ماشي خدامه، الناس تعرف كل واحد و كيسوق حشيشه طالبه معيشة كيما نقولوا. جات une idée، شغل واحد ما حب يراطي هاد l'idée، مرة حبوا يشاركوا باللي كان، واحد عطى 100، واحد 50، واحد 5000، واحد كل واحد بالشيء اللي كل واحد بالشيء اللي يقدر، هذه هي. ولقيتوا التجاوب من السلطات ولا لا؟ يعني كي شافوكم درتوا هذه المبادرات ربما جاو حاولوا انه يتواصلوا معكم ولا لا؟ جاو في علم كان نحكيو في le côté تاع la peinture وفي ال côté هذا، نشكروا les jeunes تاع الحي هما اللي بادروا في هذا الاخر. السلطات demandينا عليهم الاناره، كانوا في الموعد، كانوا جاونا directement، قال لك غدوه يكون عندكم الاناره، والحمد لله لبونا هذه الاخر. Mais côté تاع la peinture حنا اللي درنا cotisation. نعم، اكيد رايحين نحكيو اكثر على هذا المبادره، وربما هل هناك عندكم افكار اخرى مستقبلا على ثقافة التطوع لدى الشباب اللي ربما هذه المبادرة راح تشجعها اكثر وتحييها، بعد ما كان الكثير من الناس يقول انه شباب اليوم اصبح ما عندوش ربما حس تطوعي ولا ما عندوش روح مسؤوليه؟ ولكن بعد هذا الفاصل. السلام عليكم الحباب، سلام عليكم، سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طبا ما فرزوش وجبنا الطلبة، شحال من زيارة لمقام وقبة. طبا ما فرزوش جبنا الطلبة، شحال من زيارة لمقام وقبة. والسلام عليكم مرحبا، سلام عليكم، سلام عليكم مرحبا، سلام عليكم. تفضل يا شيخ يا مرزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. تفضل يا شيخ يا مرزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. عليها كوليت انا ما جاني المنام، كتب لي برية بها نوصل السلام. عليها كوليت انا ما جاني المنام، كتب لي برية بها نوصل السلام. سلام عليكم الحباب، سلام عليكم، سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. من قال لك ديريني وحتى والفك، الراي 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 الراي، ومالي يا الراي الراي الراي، عينيك جرحوا قلبي ومن قال لي خزر، الراي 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 الراي، ومالي يا الراي الراي الراي، اطلب ربي منها يجيني السلام. السلام عليكم الحباب، السلام عليكم، السلام عليكم الحباب، السلام عليكم، السلام عليكم الحباب. تحية مجددة للجميع، نحييكم ضمن برنامج نبض المجتمع الذي يستضيف اليوم مجموعة من الشباب المبادرين والمشاركين في مبادرة جيجل بالألوان، والتي شهدتها مختلف أو بعض أحياء الولاية. والأكيد ضيوفي أنه هذا المبادرة جيجل بالألوان راح تفتح شهيتكم ربما على أحياء واحدة أخرى وعلى أيضا مبادرات مشابهة. تفضلوا نبداو تفضل تفضل عبد الحكيم. نعم، بطبيعة الحال احنا منذ البداية كانت مبادرة واضحة، يعني ما كناش راح نديرو غير الحي تاعنا. حتى والله بكل صراحة من هنايا زملائي لو كان ما استركوش عيسى الحريش كنا قادرين نروحوا حتى لعيسى الحريش، لان كانت مبالغه ما راحش نتوقفوا عندنا. وكنا خلاف راح نديروا الدرج المؤدي الى الساعة، الى حي الساعة. قال لك باللي راح ندخلوا الماء، البلدية راح يدخلوا الماء. قال لك باللي pour qu'on fait pas le même travail en deux fois، en deux reprises. قال لك دير لا، نستناو يدخلوا الماء ون اجلوا العمليه. نجوا العمليه، sinon لو كان طرقنا في العملية مباشره. alors c'est que حنا ماذا بينا que ولاية جيجل، نبداو بالمدينه، مدينة جيجل، ما نرجعوهاش الى احياء، بمعنى حومتي، بمعنى انها مدينتي قبل ما تكون حومتي. بمعنى المدينة تغلب على الحومه. بمعنى الكل كي تكون انت دوك، انا راني نسكن في نورموندي ونروح la Crête، مش معناها مش حومتي خلاص. مش خاطيني، يعني كما قلت في المقدمه، يعني الحب تاعك للشارع ولا الحي تاعك اكيد هو حبك للمدينة وحبك للجزائر ككل. يعطيك الصحه، بمعنى انها حتى حي la Crête عيسى الحريش او حومتي، بمعنى هو في مدينة جيجل او حومتي. وكنت نريح معاهم حتى 2 تاع الصباح، هما في الرسومات تاعهم ونا، بمعنى لو كان جينا كل واحد فينا يقول باللي ما نشاركش مش حومتي، ما نمشيوش في هذه المبادره، ويلزمنا نمشيو فيها حتى في les quartiers بعدين، حتى ولي ما في village موسى عندهم درج نروحوا ل village موسى، العكابي عندهم درج نروحوا للعكابي. بطبيعة الحال تمشي باذن الله. دوك autant عندنا les maestros خربوش وديكو وحميده، عندك اللي يرسم، حنا هو يرسم لك كل شيء مع الاخر وتتجسد، ماشي حاجة كبيرة ولا. حنا نمشيو ب واسمو بالطريقة اللي وضع عنا باذن الله، وان شاء الله تكون في المبادرة هذه تمشي جيجل بالالوان، لازمها تشمل مدينة جيجل. ان شاء الله. وتخرج حتى على بلديه جيجل. تروح ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله كي يكون الواحد dégoûté في دارو، لما يخرج لبرا يتنحالو dégoûtage. بطبيعة الحال، كي توقف هكذا تشوف en face فيك. ترتاح نوعا ما يعني، ولا حتى اللي يكون casse الدرج المؤدي الى المقبره. لان الدرج اللي خدمناه في الاخر، الدرج المؤدي الى المقبرة تلقى un smiley يضحك. كي تجي طالع انت طالع الجبانه تشوف un smiley يضحك، ترجع لك شويه. حتى يعني طبيعة الرسومات عندها رسالة ايضا وعندها هدف. بطبيعة الحال، ولكن لو كان جينا رسمناها انا ولا الاخ مهدي، حنا ما نعرفوش بلي نوصلوا رساله، بصح هادو راهم فنانين، يلزمنا يلزم هما يرشدونا حنا نمشيو. هما كي يرسم لك الفنان، دوك هو ديكو qui a choisi ça، على بالو علاش. حنا ما نعرفوش، لو كان بالك كنا واحد يقول لك نرسموا ولدي تاع JSD الشباب، ولكن واحد عنده ميولات رياضيه. بصح هو كي يرشدك على شيء. شيء جمالي، يعني شيء فني. الله فيك، شيء جمالي وعنده اثر في المجتمع، بلي مادام هو رسمو تما وعنده علاش. وباذن الله تطور. يعني كي تشوف هذاك الشكل اللي يبتسم، تبتسم مباشرة معه. والله غير تبتسم وجربيها تبتسم. نعم، سي حميده، تفضل. يعطيك الصحة. bon، هو كيما قال لك، حنا représente جيجل d'une façon générale، كيما نقولوا ما يهمش واش من quartier تجي، من la Crête ولا من village عنبة. حنا ماذا بينا ندخلوا هذا ال style تاع l'art هذا في جيجل. هذا الفن المعاصر ماذا بينا ندخلوه لجيجل ونوسعوا برك ان شاء الله، s'il le faut même نديروا un crew ولا مع بعضنا puisque pour le moment on a des contacts avec des artistes aussi في Alger، في العاصمه، on échange avec eux. ماذا بينا نديروا حاجة مليحة هنايا في جيجل، même نطلعوها في ال classement مع les autres ولاية بربي ان شاء الله. juste يسمى يعطيونا كيما نقولوها، يسهلوا لنا، يدعمونا، surtout l'État. من جهة الشعب الحمد لله. نعم، يعني عندكم ربما فكرة باش تاسسوا حاجة رسمية ولا نادي رسمي ولا حابين تقعدوا تنشطوا هكذا كشباب وخلاص؟ تفضل، نعم، رايحين نولي لك حميده. انا راني نشوف la jeunesse تاعنا تحب تخدم، مش condamnée بجمعية ولا. انا تبدع اكثر لما تكون تبدع كي تكون libre. كي تكون بجمعية يكونوا des conditions، يكونوا ما يكونوا، فهمت، même يكون شغل تكون limitée بالجمعيه. انا تباني نخليو la liberté وشغل يكون برك واحد حاكم ال projet برك، تمشي على احسن ما يرام. ويكون تنسيق مع فنانين، يعني باش نمشيو. bien sûr. نعم، تفضل مهدي، في نفس النقطة، يعني عندكم مثلا أفكار، ما هي أهم الأفكار اللي ماذا بكم حتى خارج هذه المبادرة يعني؟ تفضل. حنا ماذا بينا المبادرة هذه تمشي ماشي غير في حومتي وغير في الحومه تاع la Crête ولا، حنا ماذا بينا نخدموا في جيجل وخارج جيجل ثاني، ونطلبوا من السلطات. والاكيد هذه الرسالة باش توجهوها ربما للاحياء الاخرى، ربما ما عندهمش شباب اللي عنده تكوين في المجال. ربما انا يعني ننصحكم ربما كمتابعه لهذه المبادرة انكم تخرجوا الى بلديات واحدة اخرى من الجهة الشرقية والغربية ايضا. حنا المهم les moyens نوصلوا ال message للسلطات، ان شاء الله يعاونونا، يعطيونا الشيء اللي لازم، ولا نقدروا نخدموا خارج جيجل وداخل جيجل. نعم، عبد الحكيم يقول لي عندكم في زيامه ما نروحوش، انا نقول دوك راني في العقابي. نعم، ايضا ربما المدن تاعنا، المدن والاحياء تاعنا راهي تفتقد الى الجانب الجمالي. خاصة أنه نشوفوا ربما السؤال موجه إلى لونيس اسماعيل، نشوفوا كل دار بلون معين، ب style معين، بواجهة مغايرة للدار اللي قدامها. إذا كان عندكم مبادرة ربما باش احنا بادرنا بهذه الشوارع الكبرى، يعني ديروا لها عمليات شاملة للواجهات تاعها، ممكن من القدام نشوفوا هذه المبادرة. خدمنا هاد les escaliers، كانت c'est un premier pas كيما نقولوا، درنا هاد ال projet شغل البداية تاع ان شاء الله كما نقولوا احنا عندنا قوة شبانيه الله يبارك، تستجب لهاد الدعوات وعندنا des projets كيما نقولوا حابين نطوروهم، ماشي غير في les escaliers par exemple. في مثلا في par exemple في les façades تاع الديار، ماذا بينا نخدموا لو كان تعطينا يعطيونا l'OK برك سلطات ولا حابين نديروها جيجل بالالوان، نكملوا تحت شعار جيجل بالالوان، نخدموا les façades شغل يعني في الشوارع الكبرى، في الشوارع الكبرى تاع جيجل، parce que خدموا déjà، كانت مبادرة من السلطات، خدموا déjà en bleu et blanc. حنا ماذا بينا لهاد الاخر نطوروها للالوان، chaque façade ب une couleur، و نخليو même les visiteurs كيدخلوا يشوفوا un changement في جيجل. هذه حنا نستناو برك un OK برك يعطيونا ونقدروا نبادروا بالشيء اللي كان ونخدموا، y a pas de problème. اقترحتوا هذا الاقتراح ولا؟ مازال pour le moment c'est حصري كيما نقولوا هنا في la radio، هذا وين درنا هذا ال projet. ان شاء الله حتى ربما لما لا تقدروا توسعوا المبادرة حتى الى بالتنسيق مع مختلف القطاعات، مثلا الشباب والرياضه، التربية ايضا. ماشي غير في ال domaine تاع la peinture. حنا كما نقولوا منين تكون مبادرة اللي تخدم الولاية نكونوا présents كما نقولوا، ما نستجبوا للنداء. اذا من هذا المنبر الشباب المشرف على المبادرة يوجه الى السلطات اقتراح، يعني تفضل. نعم، الاقتراح الاول، شوف، نقدموا الى السلطات البلديه، كونوا باللي هنا كاين طاقة شبانيه، دوك كيدعمونا هما بالوسائل اللازمه، مثلا دوك كيما الدهن، كيما la laque، دوك كاين دروج وين نديروا la laque، كيدعمونا هما ب la laque، y a aucun problème، حنا رانا هنا. ونوجهوا نداء كذلك الى السلطة، الى مثلا مدير التربية لولاية جيجل، كلوا باللي هنا كاين des jeunes هنا يقدموا. وحتى انه على ما اعتقد قلت لي انه الوالي كان زار موقع من المواقع. زار موقع، زار عيسى الحريش، شارع عيسى الحريش، قالوا نقدم لكم يعني المساعدة بما انها مبادرة جيدة وتجيب الخير جيجل، يعني جمال جيجل، ولا انا je suis là. دوك نروحوا لا اسمه قلت لك نقدموا حتى المدير التربية لولاية جيجل يعطي الفرصه، يعطينا الفرصه، حتى علاش الساحات تاع المدارس ولا نعطيوهم يعني لون مليح، كذلك par exemple جدول الضرب ولا مثلا في الابتدائيات جدول الضرب، ولا كي يولي الطالب التلميذ يتداول يوميا يلقى مقابل ليه جدول الضرب راح يحفظه بطبيعة الحال. حتى أنه الأفكار الإبداعية اليوم أصبحت شغل متاحة ومفتوحة للجميع على موقع التواصل، خاصة مواقع التواصل الاجتماعي، كما شفنا تقدروا يعني كما البداية تاعكم كانت من الفيسبوك والانتشار والتوسع كان من الفيسبوك، وحتى الأفكار يمكن استمدادها من بطبيعة الحال، حتى الافكار اذا بالفيسبوك. علاش الافكار؟ لان الفيسبوك الان اصبح متطور، يعني عندك زملاء. دوك انا ما عنديش زميلي الا مهدي ولا من جيجل، عندي حتى زميلي من العاصمه، بالك درسنا مع بعض عندي، وبالتالي هو راح ينشر، كي راح ينشر ولا راح ي partager راح تشوف بلي واش داروا هما تما، t'auras une idée، تولي عندك une idée. باذن الله هادو les idées اللي يفيدوا الولاية بطبيعة الحال انا هنا والله غير نقدموهم ونعملوا، لان كاين طاقة شبانيه ما تصوريش، يعني والله غير تكون هايلة تقول له بلي كاين كذا والله غير يجي ويلبي ويخدم. صحيح، يعني نداء للسلطات المحلية ونداء ايضا للقائمين على مختلف القطاعات. حتى يعني مثلا مدير la DJS، مديرية الرياضه، شباب الرياضه، نعم. لما لا ما لا يتم رسم يعني مقابل مدرجات الاكاديمية واش لداخل، مورا ما يجلسوا اللاعبين يرسم عليه العون كذا، كي تشوف انت ما تقوليش راح ترمي ولا راح دير شيء يخالف يعني. لازم des sujets يفيدوا المجتمع. بطبيعة الحال. ويكونوا موجهين للفئه ربما لما يكون لازم توصل un message في les dessins، ماشي. عندنا مثلا في الرياضة عندنا ظاهره العنف مثلا، نحن نفوتوا message او رسالة من خلال هذه الرسومات، لا للعنف مثلا. في المدى في قطاع التربية نفوتوا ايضا رسائل تربوية ايضا للتلاميذ. لازم كي يكون ال dessin كتخدموا لازم توجه رساله، لازم تفيد المجتمع، ماشي ترسم باش ترسم. لازم لأنه الفن تربيه في الاول واخيرا. bien sûr، لازم تكون عندك une idée هكذا précise للمجتمع ويستفاد منها. نعم. أكيد راح نواصلوا حديثنا مع أصحاب مبادرة جيجل بالألوان، ولكن بعد فاصل قصير. أنا الجزائري دارج درون التصيلي وأنا بيا داري. آه يا ناري أعلى وأعلى لي الغكا أنا بيا راح تبقى. وانا بيا داري يا الولي صحراوي سوداني. يا الولي داويني داويني. أنا الأمازيغي ضاعت لي حكمة جدودي وضاعت حكمة جدادي. يا أنا القناوي ضاع لي لقاع الممدود وعذروني يا سيادي. يا ناس صحراوي طريق جداري مسدود وما عرفت حدود بلادي. حدود بلادي. يا الولي صحراوي سوداني. يا الولي داويني. إفريقيا عدوى والتساع جزائر اليوم قتال قتال. جزائر اليوم قتال قتال. إفريقيا عدوى والتساع جزائر اليوم قتال قتال. جزائر اليوم قتال قتال. الله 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 يا مولانا. الله يا مولانا. إذن تحية مجددة لجميع متتبعينا ومستمعينا الكرام، ونستقبلوا أول اتصال على ما أعتقد معنا عليمة. صباح الخير. صباح النور أختي خليدة. صباح النور، أهلا وسهلا. أهلا بك أختي خليدة وبضيوف الكرام. مرحبا بك، تفضلي عليمة. يعيشك أختي خليدة، أنا حبيت نشكرهم بزاف بزاف بزاف، كلهم يعطيكم الصحة على المبادرة القيمة يعني، وربي إن شاء الله يكثر من أمثالكم. يعني الدروج تاع la Crête راجعوا هايلين يعني، والله نحن الغمالة من على قلبنا. ربي ان شاء الله يعطيهم صحتهم ويعطيهم ما يتمناو ان شاء الله. وان شاء الله هكذا ان شاء الله عندي امنية هكذا ان شاء الله مع الفسادات تاع ولايتنا الديار تاعنا كامل. عليمه عليمه. نعم. ال technicien تاعنا راه يقول لك est-ce que غرمتي ولا لا، لا شاركتي معاهم ولا لا لا؟ والله ما شاركت لاني ما سمعتش، انا ما نستعملش يعني الفيسبوك يعني دولادي وهذه، والله ما شاركت. وحابة يعني لو كان عندهم بحال الجمعية والله ما نخليهم، يعني لو منين نروح ولا منين والله ما نخليهم. يعني هذه ولايتنا يعني الفتية يعني وما يخصها والو، اللي كيجي ليها يكون جيجل هكذا، وانا ما نحبش يغدين بزاف الحال كي يطيحوا في بلادنا. نعم، ان شاء الله المبادرات الاخرى، يعني المبادرة كما قالوا راهي متواصلة، وان شاء الله المرة الجاية راح تشاركيهم ايضا. تبني وهي خلتها حمراء كاملة حمراء. اكيد هذا تشجيع ايضا. تشجيع déjà. نقول لهم يعطيكم الصحة بزاف بزاف، راهم قد ولادي. يا ربي ان شاء الله يعطيكم ما تمنى ويفتح لكم كل ابواب الخير يا مولا يا الهي الى انت. ان شاء الله يا ربي. شكرا جزيلا لك، اي تدعي لكم قالت لكم ان شاء الله كما نحيتوا، هي قالت لكم نحيتوا علينا الغمه. نعم، شكرا علي على الاتصال، شكرا. إذا نعود إلى موضوعنا مع ضيوفنا في البلاتو. الأكيد أنه في السنوات الأخيرة رانا نسمعوا بزاف أنه العمل التطوعي راهو تراجع عند الشباب. الشباب اليوم ما يحبش يدير حاجة باطل، الشباب اليوم ما عندوش روح المسؤولية، ولكنكم كسرتوا هذه المقولة. نعم، تفضلوا. نعم، بطبيعة الحال. علاش؟ لأنه هنا دوك بالك بالفترة اللي مرت بها جيجل والاخر عرفت شوية الناس ولات تخاف شوية هكذا، تخاف t'engager لانه بالك تشكل خطر ليها. mais الان دوك انا في 2014 كاين استقرار، كاين استقرار، كاين شباب الله يبارك، هما في حد ذاتهم عندهم اراده، بصح هذيك الارادة راهي حابسه. لازم يكون واحد شغل يرشدنا هكذا شغل او كاين كذا والله غير نلبيو. يعني هذه تاع جيجل بالالوان ماشي هاي الاولى، حتى كاين في تنظيف المقابر في رمضان، كان رمضان رغم الحرارة والاخ الا انهم شاركوا، لانه يلزم تعطيهم برك، بين لهم كما يقولوا، بين نعم، لازم تعطيهم، ولكن واش تعطي للشباب باش تفجر فيهم هذا روح التطوع؟ بطبيعة الحال الشباب يلزمك توفر له الوسيلة اللي تساعده وتخليه يخدم مرتاح. مثلا par exemple تعطيه l'idée الاولانيه، كي تعطيه l'idée par exemple نقولوا اليوم راح نطليو الدوش كذا كذا، كي يجي هو الدوش يلزمو يلقى الوسائل الكافيه. يعني المشكل الكبير ربما في الفكره، ميلاد الفكره. ميلاد المشكل الكبير ميلاد الفكره. دوك الحمد لله دوك عندنا شكون اللي يولد الفكره، باللي الفكرة كاين اللي راهم يبادروا ويجيبوا. راهم اللي يبادروا الاخر، وحنا كذلك على الصفحات الفيسبوك رانا نستقبل اي مبادرة تكون فيها خير جيجل فمرحبا. والطاقة الشبانيه راهي مستعدة تكون لكل واحد يقول باللي حنا وعندنا كذا نخدموا كذا وراح يقدم اضافه للولاية فمرحبا به، احنا نكونوا اول من يشارك في هذه العملية. نعم، تفضل. bon، بلا ما ننساو خلاف مازالت مبادرة في المقبرة تاع سيدي حمد مكران. وقتاش رايحين نديروها ان شاء الله؟ ان شاء الله الجمعة مور الظهر. نتمناو من الناس كامل تجي تعاوننا وين مفتوحة للجميع، وان شاء الله نزيدو نصبغوا الجدار تاعها، وهذه خدمة مليحة ومليحه لينا كامل ومليحه للصحة تاع بنادم ثاني. نظافة مليحه، نظافة من الايمان. صحيح، نعم. إذا 8 دقائق أو 7 دقائق فقط تفصلنا عن نهاية البرنامج. ماذا بيا نخلي لكم فرصة، ربما بما أنكم شباب راكم جايين انتم اللي رايحين تهزوا هذه الولاية إن شاء الله. سؤال فقط، يعني وش تحتاج جيجل حتى تكون أفضل، يعني حتى تكون ولاية أفضل، لأنه جيجل تستحق أكثر من هذا أكيد. جيجل يعني واش تحتاج؟ جيجل تحتاج الدعم تاع السلطات والجهات المعنيه، هذا ما كان، puisque في la rue كيما نقولوا كاينه طاقة تاع الشباب الله يبارك، وكامل حابين يتطوعوا، وكامل ماذا بهم يسمى يشوفوا changement vers le mieux، كامل يسمى عجبتهم l'idée هذه. sinon لو كان يعاونونا يعطيونا des lieux publics، بلايص كيما قال لك حبيبنا، يعطيونا les stades، قرايات ولا باش نبهيهم، نردو جيل كيما قال لك تحت الالوان، ردوها باهيه ونكلاسيوها مع les autres ولاية، ردوها المكانة تاعها في هذا ال style بربي ان شاء الله. ان شاء الله. عبد الحكيم. انا بالك في النقطة هذه نستهدفوا شوية DJS، نستهدفوهم، نقولهم باللي حنا في ولاية جيجل ما عندناش مرافق جواريه، نحبوها ولا نكرهوها، ما عندناش مرافق جواريه باش نلعبوا un match de football. يلزمنا par مع اصحاب la Crête، نروحوا لاصحاب la Crête. يلزم نشوفوا فريق ما يلعبوش هما باش يلعبوا هما. مثلا كاين اماكن غير مستغله، نعطيك فرصة في السيرك مثلا، السيرك لما لا ما يكونوش تما يديروا الماتيكو ولا كيما رانا نلاحظوهم في اكبر في بلديات العاصمة كيما شيفالي وسعيد حمدين. كيما سعيد حمدين وقتاش جات سعيد حمدين par rapport للبلديه جيجل؟ جات غير في الالفينات. علاش ما يديروش تما في الماتيكو يعاونوا الشباب؟ déjà وبدا يخدم الشباب، بصح السلطات البلدية مازال ما تحركتش مع ال DJS. يتحركوا السلطات البلدية مع ال DJS ويمكن هما حابين يديروا تاع بالتراب، mais كي يمكنوهم من باش يلعبوا كرة القدم، حتى الناس اللي تجي توقف في البيس ويكون البيس ما كانش، والله غير يريحوا يتفرجوا شويه، لان الشعب الجزائري هو مولوع بالكرة. داروا تطوعات dernièrement في السيرك. في السيرك بداو يخدموا. خويا حاكم. نعم، تفضل. داروا تطوعات وكوتيزا، هما اللي داروا les bois كيما نقولوا حنا وخدموهم، ما استناوش السلطات. تما لو كانت قاعد تستنى وما ديرش ما تخدمش، لازم اللي يكون خلاف كيما نقولوا حنا l'idée لازم تكون، والسلطات كي يشوفوا l'idée ويرحبوا بها sûr يعاونونا ان شاء الله. ان شاء الله. تفضل مهدي. bon هنا نتمناو من السلطات تعاوننا كامل، وان شاء الله في كل حي، مش غير يعني في الحي تاعنا ولا وان شاء الله ماشي غير الحوماتنا نديروا لهم صبيغه هذه، ان شاء الله المساجد، ان شاء الله ان شاء الله المقابر هادو ان شاء الله، وهذا ما كان. ان شاء الله. ربما سيد لوني اسماعيل هضره قالنا لو كان نستناو ما نديرو والو، ما تعزمش. ربما عندكم افكار كثيرة ولكن لازم تتحركوا. كيما تاع les escaliers، لو كان درنا نداء السلطات بالك لو كان ما خدمناهمش. حنا درنا نداء للشباب والحمد لله استجبوا لهذا النداء وكانوا يخدموا كما نقولوا par amour الخدمة هذه، كانوا يخدموا ويضحكوا، même شغل خرجوا دراهم وفرحانين بالخدمة هذه. هذه l'action هذه c'est bénévole كيما نقولوا، gratuit، ما نحتاجوا والو، ما نحتاجوا سوارد ما والو حنا. المهم يسمى نشوفوا جيجل بالالوان، الناس فرحانه. نعم، اذا على ما اعتقد انه عليمه ما قدرتش تفارقنا وراهي عاودت الاتصال. صباح الخير عليمه، تفضلي. صباح النور، انا عليمه بخلاف. اه نعم، عليمه واحدة اخرى. عليمه واحدة اخرى تربت في la Crête. نعم، من la Crête، تفضلي. من la Crête تربيت لتما، دوكا ما ساكناش لتم. نعم عليمه، تفضلي بالمشاركه. والله لا شوف، انا اتصلت باش نشكرهم يعني بزاف بزاف بزاف، يعني خدموا خدمة هايله، كيف كان الدروج تاع la Crête وكيفاش ولاو، يعني يعطيهم. يعني شفتي عليمه، انت شفتي الرسومات؟ والله العظيم غير تمنيت نجي بصح ونجي ونبادر كلهم ونجي. نعم، شكرا عليمه، بارك الله فيك على التواصل معنا. لا يعطيهم الصحه. الله يسلمك. ربي يكثر من مثالهم. ان شاء الله يا ربي، قالت لكم ربي يكثر من مثالكم. اللي حابين يتصلوا معكم باي اسلوب، يعني كيفاش راح يتواصلوا معكم؟ يعني هي اللي مليحة par فيسبوك. كاين صفحة احباب جيجل اللي تكلف بها. صفحة احباب جيجل، يتواصلوا معكم على الفيسبوك. معنا حكيمة على ما اعتقد ايضا، تفضلي حكيمه. الو، صباح الخير. صباح النور، اهلا وسهلا. نشكر الاخوه، يعني الشباب هادو، يعني على المبادرة ديالهم، ولكن المشكلة في جيجل يا اختي هو تفهموا الزبل نشوفوه في كل بلاصة والتروطوارات ما مخدومينش. هادو اللي لازم يتولهوا السلطات بهم، ومن بعد تجي ديك الساعة هادي نتاع الاخر نتاع هادشي كله يديروا هذه المبادره. حكيمه، ان شاء الله كل واحد من بلاصتو. اذا كان يعني الشباب هادو استناو حتى يتخدموا كامل les trottoirs والاخر، تما ما رايحينش يتحركوا. تفضل معك. اخت حكيمه، بالنسبة للتنظيف الاخر، او حتى احنا معنيين كسكان الولايه، لو كان جا كل واحد فينا يرمي في الاوقات المحدده، ما بكل صراحة ما راحش نوصلوا لهذا الظرف، لان السلطات البلدية كانوا نعزموا عليهم، حتى احنا رانا طرف. رانا طرف في هذه المشكله. كل واحد فينا، لانه كل واحد فينا ينظم وقت رمي حاشاك الكمامة تاعو، ما نوصلوش لهذا الظرف. حتى احنا رانا مشاركين. يعني ما نلوموش فقط السلطات المحليه، المواطن في النقطة هذه تحديدا راهو مشارك بنسبة تقريبا 70%. النظافة تبدا من عندنا، كل واحد قدام باب داره وينظف، والله ما توصل السلطات، كي يجي يخدم السلطات يلقاها نظيفه. ان شاء الله. ويتولهوا يعني المبادرات هادو، يتولهوا مع امور واحدة اخرى. وباذن الله احنا حتى كي رانا نديروا الدوج، كي رانا نسبغوا الدوج، رانا ننظفوه قبل، وباذن الله تكون نظافة في احياء اخرى ونشاركوا فيها باذن الله. ان شاء الله. اذا بهذا نصل الى ختام هذا العدد من برنامج نبض المجتمع. اشكر في الاخير الشباب على الحضور وعلى هذه المبادره، ونتمنى ان شاء الله نشوفوا صور جميلة اخرى في بلديات اخرى. كل من براوي عبد الحكيم، شكرا على تلبية الدعوه. سي حميده ايضا شكرا على المشاركه. سي مهدي ايضا اللي شاركنا، والسيد ايضا لونيس اسماعيل اللي يمثلوا مختلف الأحياء المشاركة في هذه المبادرة. أشكر عليمة وعليمة وحكيمة أيضا اللي تواصلوا معنا. أشكر فريد اللي كان معكم على العارضة التقنية، وعليلو اللي كان معكم في الإخراج، وتقبلوا تحياتي خليدة علوطي. ودائما إن شاء الله تبقى جيجل بالألوان الزاهية إن شاء الله. راحتكم وأمانكم تهمنا وتهمكم. كي تسرب الغاز الطبيعي ما يبانش.